السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا المجفف ال جي السمارت سينك بيشتغل بالواي فاي. طبعا ده المجفف الجديد من ال جي بدون مكثف. بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة ده فلتر الوبر، ده فلترين داخل بعض، واحد وادي واحد. الفلترين دول بيتشالوا ويتنضفوا كل غسلة. الاثنين دول كل غسله بشيلهم من الوبره واخدهم انضفهم. طبعا مرسوم السهم بيتفتح ازاي وبيركب اهو تمام. وده لازم يبقى بايت كويس. الفلتر ده مكتوب هنا اهو بيتنضف ازاي. عندي هنا ده راك اكل الاحذيه، او لو في لبس خايف عليه يتبهدل من الحركه. الراك ده بيركب هنا عشان ميبقاش فيه كونتاكت مع الحاجة المعدنية بتاعتي ولا ايه؟ اهو لو في حاجة خايف عليها تتبهدل من الحركة بحطها على الراك ده، الحلة بتلف والحاجة بتفضل ثابتة. بفردها على الايه؟ على الراك ده. ايوه. عندي الفلتر ده بتاع المية. كل دورة برضه باخد افرديه على الفلتر وارجع اركبه تاني. فلتر الوبرة فلتر الوبرة اللي احنا قلنا عليه وفلتر الميه دول كل غسله بيتنضف. هما ليهم، لو انا بصيت ده فلتر الوبره وده فلتر الميه ماشي. لو انا شغلت هتلاقي اللنتين دول اتطفوا، يبقى اهو ادي الوبره وادي الايه الميه. لو اثناء الغسله واحد من الفلترين دول اتملى هلاقيه منور كده زي ما انا كنت مشغل اول الغساله، هلاقيه منور كده معايا. يبقى هو في العادي بينور في اول قبل ما اشغل، بس بيطفي كده لوحده. لو اثناء الغسله حاجه من الاثنين دول اتملت هلاقيها منوره وثابته، بتقول ان الايه، بتعرفني ان الحاجه دي عايزه تتنضف. تمام. اول حاجه بسم الله الرحمن الرحيم هنشرح البرامج بتاعتنا. اول حاجه ده زرار الباور. لا المسألة دي يا باشا لما ببقى جاي. السلام عليكم. دي برامج الغسيل. عندي البكره بتلف شمال وبتلف يمين حسب نوع الملابس. اول حاجه ده قط اللي بيوصل فيه الملابس القطنيه. بعد كده سبيد، ده سريع مدته 30 دقيقه. لو حاجه لو اجفف قطعه او قطعتين بتحتاج وقت. تولز اللي هي الفوط والبشاكير. ايزي كير عنايه سهله بالحاجات الخفيفه. وول اللي هو الصوف. سبورت وير اللي هي الملابس الرياضيه. الارج كير للحاجات المسببه للحساسيه، لازاله لو حد عنده حساسيه او حاجه. تاني حاجه بعد كده عندي ديوفيد اللي هو اللحاف. انتعاش الفراش. ده البرنامجين دول، واحد انتعاش الفراش وواحد انتعاش الجاكيت. الاثنين دول المجفف بيعمل لهم زي هو اوريدي جاف، بس انا حاسس ان هو لسه خارج من المجفف. تمام. لكن مش برنامج تجفيف، مش زي البرامج اللي هي لغايه اللحاف دي برامج تجفيف. الاثنين دول اوريدي الحاجه جافه وانا عايز احس ان هي لسه طالعه من المجفف. بعد كده عندي دول راك دراي وكول دراي وورم هوا دافي. دول الثلاثه دول البرامج اللي عندي لغايه الانتعاش. هي الغساله هي اللي بتحدد وقت البرنامج، فيها سنسور لما اللبس بيوصل على التجفيف هي بتفصل لوحدها. لكن الثلاثه اللي تحت من اول راك دراي كول دراي وورم دراي انا اللي بحدد الوقت. بحدد الوقت منين؟ عندي مور تايم وليس تايم. مور بزود، تمام، وليست تايم بقلل الوقت. فانا اللي بحدد الوقت بايه؟ بايديا. قلنا الراك دراي اهو، الراك اهو. يبقى احنا زي ما قلنا اول حاجه اهو بفتح باور، اختار البرنامج اللي انا عايزه وبدوس على التسجيل. قبل ما اشغل مثلا اخترت القط، عندي هنا دراي ليفل مستوى التكييف. هو هنا اي برنامج بيبقى على الكاب بورد. مثلا الكاب بورد ده على التخزين. ممكن اكون انا اللبس ده عايزه يطلع مندي بحيث ان انا اكويه، بخليه مثلا على ايرون على الكي. اللبس بيطلع مندي سهل الكي يعني. كاب بورد على التخزين اللبس العادي. لو انا هجفف اقطان تقيله فوط بشاكير عايزه وقت اطول فخليها على اكسترا عالي جدا. تمام. عندي اللي فوق ده انرجي، ده موفر في الطاقه عادي اللي هو النورمال. تايم اللي هو ايه؟ الوقت معايا.
كده كده البرنامج بيبقى هو على كاب بورد وعلى النورمال العادي بتاعه. يبقى انا اخترت القط هو على كاب بورد. لو انا اللبس تقيل بزود اخليها اكسترا، لو اللبس عايزه يطلع منادي بخليها على ايه، على الجنب. طبعا عندي هنا انتي كريس منع الكرمشه. لو انا عايز اللبس يطلع مفروض مش داخل في بعضه ومكرمش بدوس على كلمه انتي كريس بضيفها على البرنامج. يعني انا فتحت اهو اخترت القط بختار انتي كريس مع البرنامج وادوس على التشغيل. عندي هنا لو انا شغلت المجفف اهو وعايز ابص على الحاجه اللي جوه المجفف، عندي هنا لمبه اهو بدوس عليها، بدوس هنا دوسه طويله عشان المجفف هينور، اللمبه هتنور. تمام اهو. يبقى انا اهو لو عايز اتابع الحاجه اهو بدوس دوسه طويله كده طفت اللمبه. تمام بدوس اهو. لو عشان نبقى عارفين اي زرار في كلمتين هتلاقي واحده كبيره وواحده معمول عليها علامه نجمه. لو انا عايز الاوبشن الزياده بدوس عليه دوسه طويله لغايه لما اجيب الاوبشن الاضافي. انا لو دوست كده افضل دايس اهو كده ايه حلو. عايز اطفيها تاني بدوس عليه افضل دايس دوسه طويله لغايه لما يطفي. تمام. طبعا احنا قلنا المجفف في دورتين اساسيتين للحفاظ على المجفف، دول اهم حاجه. طبعا هو المجفف بالعربي والشرح بتاعه باين. عشان احافظ على المجفف طبعا المجفف من غير كومبروسر من غير كوندنسر، فعشان انضف الكوندنسر كل شهر بفتح كده اهو واجيب في كلمه كوندنسر كير بدوس عليه دوسه طويله كده اهو. تمام. وبشيل بشغل واشيل الدرج ده وبحط هنا مكان الدرج لتر ميه، لتر واحد بس. تمام. وبشغل المجفف. تمام. ماشي. هو بيعمل عمليه تنظيف للمكثف، تنظيف ذاتي للمكثف. لو انا هسافر فتره وطبعا عشان المجفف ما يبقاش ريحته مش ظريفه في خرطوم هنا اهو بشغل الاول بفتح باور واشغل درين كير وادوس تشغيل وفي نص الدوره بعمل ايقاف للمجفف وافتح الباب اجدد الهواء اللي في الايه؟ اجدد الهواء اللي داخل الجهاز. وبعد كده في خرطوم تحت اهو شفت بيجري اهو بشيله كده وفي اي طبق او حاجه بفضي الميه الايه اللي موجوده جوه المجفف. تمام. بعمل عمليه ايه عشان ما يبقاش في ريحه او اي حاجه لو انا هتركه فتره. ممكن كل شهر برضو اعمل الحكايه دي بعد دوره تنظيف الكوندنسر عشان الوبره والحاجه اعمل ايه الدوره دي تاني وافك الفلتر وانضفه اهو. بيبات اهو ليه زي مشقبيه كده بيبات فيها جوه اهو كده بات. تمام. بشيله وانضفه وارجع اركبه تاني زي ما قلنا. بحافظ على نظافه الفلتر ده كل دوره بيتنضف. وهنلاقي هنا مرسوم ازاي بيتنضف الفلتر والفلتر بتاع الميه كل دوره برده بفضيه بحيث ان في الدوره الجديده المجفف ما يدينيش قرار من الايه ان الفلتر ملزق. عندي لو انا شغال وفي اطفال هيلعبوا في اللوحه في الاثنين دول بيعملوا شد لوك للوحه بدوس عليهم كده افضل دايس دوسه طويله هيظهر كده اللوحه دي مقفوله محدش يقدر يلعب فيها. لو انا عايز استخدمها او المجفف خلص لوحده عادي الوقت خلص هاجي انا اشغل هلاقيه مقفوله زي كده مش هقدر استخدمها لازم اروح دايس عليهم تاني في وقت واحد. افضل دايس كده لغايه ما اسمع الصوت ده كده المجفف اقدر ايه استخدمه. صوت الزراير ده لو انا مش عايزه او لو انا بالصدفه الصوت اختفى وعايز ارجعه في هنا علامه السماعه هي كده مطفيه. لو انا دوست على الاثنين دول بعد ما شغلت غصب عني او انا عايز الغيه بدوس عليهم كده افضل دايس كده المجفف بقى صوته ايه مفيش صوت للزراير. عايز ارجعها تاني بفتح كده واشغل واروح دايس عليهم تاني دوسه طويله لغايه لما السماعه دي تشيل من على الشاشه كده الصوت ايه رجع تاني. تمام. هنقول برضو البرامج بسرعه. بسم الله. زي ما قلنا اول حاجه ده الباور البكره بتلف شمال وبتلف يمين. اول واحد ده قطن الملابس القطنيه. بعد كده زبيب غسله سريعه لو انا في قطعه او قطعتين خفاف عايز اجففهم بسرعه. تولز اللي هي الفوط والبشاكير. ايزي كير عنايه سهله بالحاجات الخفيفه. قول اللي هو الصوف
سبورت وير اللي هي الملابس الرياضيه، الارج كير اللي هي عنايه صحيه، الحاجات المسببه للحساسيه او الحاجات اللي فيها غبار او حاجه، بيوفيد اللي هو اللحاف او البطانيه وده بيبقى قطعه واحده. بادنج ريفريش ده برنامج مش تجفيف، ده لو حاجه اوريدي هي متجففه وانا عايز احس ان هي طالعه لسه طالعه من المجفف. وانتعاش الجاكيت برضو يبقى برضو لو الجاكيت اوريدي هو جاف ونضيف وانا عايز احس ان هو طالع من الايه؟ من المجفف. فالاثنين دول مش برامج تجفيف. بعد كده عندي تجفيف بالوقت او راك. اول واحد ده اسمه راك دراي. قلنا الراك ده لو في احذيه رياضيه او ملابس خفيفه قوي خايف عليها تتبهدل من الحركه بفردها على الراك، الحله بتلف والحاجه بتفضل ثابته على ايه؟ على الراك. بعد كده كول اير هواء بارد، لو حاجه خايف عليها من الحراره ان هي تبوظ وعايز اجففها بهواء بارد. بعد كده ورم هواء دافي. الثلاثه دول زي ما قلنا، الثلاثه دول انا اللي بظبط لهم الوقت، بدوس هنا على كلمه مور او ليس اهو اغير في الوقت. انا مور بعلي وليس بقلل، فممكن انا اظبط ساعه والاقي الحاجه لسه ما اتجففتش اقدر ازود تاني معايا. لو انا ظبطت وقت ولقيت ان الوقت قليل او الحاجه لسه ما اتجففتش بقدر ايه؟ ازود تاني او اظبط تاني من اول وجديد عادي. ماشي؟ يبقى انا بختار البرنامج وادوس على الايه؟ على الستارت. عايز اضيف اوبشن زي ما قلنا ده انتي كريس مانع للكرمشه اهو، وادوس تشغيل. اخر دوره بقى خالص اسمها داونلود سايكل. طبعا احنا قلنا الجهاز ده بيشتغل بالواي فاي، بيشتغل من على بعد. بنزل تطبيق اسمه LG Think من على جوجل بلاي. لو انا نزلت التطبيق وسطبته على الواي فاي، لو دخلت على الدوره الفاضيه مثلا هنا في المجفف القديم مثلا في برنامج جينز وهنا ما عنديش جينز، هخش على الداونلود سايكل هشوف الدوره اللي موجوده اللي متاحه في الموديل ده ومش موجوده عندي واقدر احطها. يعني مثلا هنا عندي مثلا اخش على داونلود سايكل ممكن الاقي 10 دورات اقدر احط منهم دوره في داونلود سايكل بس من خلال التطبيق. ممكن كل يوم اغير الدوره، يعني مثلا حطيت النهارده جينز ممكن احط قط، ممكن حسب الدورات اللي موجوده في الداونلود سايكل بتاعت الموديل ده بقدر كل يوم اغير الدوره لو انا عايز. تمام؟ يعني مثلا حضرتك عندي مجفف قديم اللي هو LG المجفف القديم، في برنامج مثلا مش موجود هنا وانت كنت بتشتغل عليه على طول، لو دخلت على داونلود سايكل هتلاقي البرنامج ده اقدر احطه. ممكن البرنامج ده مش عاجبني ممكن بكره اغير الدوره او بعديها اغير الدوره، كل يوم اغير الدوره براحتي يعني. تمام؟ بس بقى هي عدد الدورات المخصصه للموديل ده بس. طبعا من خلال التطبيق برضه بتاع سمارت سينك اقدر اعرف العطل اللي في المجفف، لو المجفف فيه مشكله وانا مش قادر اعرفها من خلال التطبيق بقدر اعرف المشكله. ثالث حاجه من خلال التطبيق بقدر اشغل المجفف وانا من ايه؟ وانا بره البيت. تمام. لو في حد متواجد ومش عارف يشغل المجفف بيحط اللبس وبيدوس على كلمه ريموت ستارت وانا بقدر من خلال الموبايل اتحكم في المجفف. المجفف بعت لي اشعارات سواء المجفف او الغساله، اقدر اظبط اطفي اعمل. تمام؟ تقريبا كده قلنا كل حاجه بس. تمام، شكرا.